السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وين ما كنتوا، فين ما كنتم. يوم جديد ورحلة جديدة اليوم إن شاء الله بإذن الله تعالى. اليوم راح أروح إن شاء الله على منطقة جنتنج هايلاند. تسمع عن جنتنج لكن ما تعرفوا طريقها. طريقها حلو، طريق حق جنتنج جدا جميل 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 جدا. فإن شاء الله اليوم بطلع على منطقة جنتنج هايلاند، حصور لكم المنطقة، حصور لكم الطريق، ومنها كمان اشرح لكم كذا عن الطريق، كيف تروحوا جنتنج هايلاند لو ما معاك سيارة، كيف تروح لو تبغى تروح بالباص، اشرح لكم كذا ان شاء الله. فيلا بسم الله ننطلق الى جنتنج هايلاند، توكلنا على الله. يلا بسم الله واستمتعوا معايا في الطريق، اصور لكم الطريق ان شاء الله. طبعا طريق جنتنج مرة جميل ورهيب، حتنبسطوا ان شاء الله. يلا بسم الله. طبعا قديش تبعد جنتنج هايلاند عن كوالالمبور؟ تقريبا زي 40 كيلو، 45 حدود 50 كيلو. فيلا بسم الله ننطلق. بالنسبة للأجواء الأيام هذه في ماليزيا من أجمل الأجواء، غيوم وأمطار، برد صراحة، يعني مو برد مرة برد، يعني أجواء باردة، يعني أجواء حلوة، يعني مو زي دائما رطوبة وحر. لا هذه الأيام لا، هذه كذا الجو بارد شوية، تقدر تتمشى، تقدر تخرج من غير مكيف. يعني عادة دائما تطلع بالسيارة مكيف، حر شوية مطر شوية حر، لكن هذه الأيام لا، مطر بس الجو يبرد، يصير مرة حلو، يصير بارد. فإن شاء الله تكون الأجواء مرة حلوة. هنا أول طريق جنتنج هايلاند، هنا الدخل عادي جنتنج، خلاص أول ما تدخل من هنا جنتنج. شوف هنا شايفين اللوحة؟ هذه اللوحة جنتنج هايلاند. تمشي من هناك، دبابات من هنا من ورا، طريق لحاله. الحين هذه المحطة، هذه المحطة أزحم محطة هنا في ماليزيا، اللي بيطلعوا بالدبابات. لازم تيجي 30 هذا جروب كامل. طالعين كلهم على طويل. طبعا هذه المحطة دائما تلقوا فيها دبابات، زحمة زحمة، دائما زحمة. خلاص حبينا بنزين الحمد لله، حبينا خلاص. بسم الله توكل على الله، نطلع على جنتنج. شوف الدبابات الكبيرة هذه MW.
الجاكيت ضروري. هذه المحطة شوية عبي بنزين وافطر وبعدين اوكي هذا اللي يعني بوليتا خربان هذا هو الليل استمر بالبابات بعدين لا والله ما خطر الجهة الثانية سيارة ورانا دي فاضية. طيب ليش مسويين زحمة في مكان واحد كلكم؟ استفسروني انه ما عاد فيه بنزين. ايش يا مدير؟ ما الدنيا بخير ها؟ عبي هنا بسم الله بسرعة خلص البنزين مع الطلوع تطلع كثير. خلص البنزين بسرعة. عبيت بنزين خلاص جاء وقت الفطور. دور فطور دحين الساعة 10. هذا فاميلي مارك كويس عنده أكل. أروح فاميلي مارك اختصر الموضوع بدل ما اقعد ادور على اكل. خش هنا بسم الله. سندويشات هذا خلاص هذا كويس ان شاء الله. واحد عصير تفاح. في هذا ايس بيشتي. هذا العصير حلو. شاهي بالمركيسة. واحد شيبس. كاتشب. دور لي مكان دحين اقعد فيه بس. دور هذا المكان. شوف لي مكان كذا اوقف
فافطر بس ولا اجلس ولا اشوف اي حل هنا. هنا في جلسات. اي والله. يلا اقعد هنا ولا هنا افطر بعدين اتوكل على الله نكمل نطلع على فوق. طبعا اخذت هذا وهذا وهذا. كم صار الحساب؟ 16 رينجت و70 سنت. والله فطور. الله يا شيخ خلي بريال فول بريال تميز امورك تمام. 16 رينجت فطور، روتي وبطاطس وعصير. بسم الله. شوفوا ايش في جوا، جبن وخيار وسلايد الدجاج. الحمد لله. بسم الله. الحمد لله يا رب لك الحمد. فطرنا خلاص. الحين جاء وقت نكمل اطلع على فوق كمان. بسم الله نطلع على فوق. لفة هنا نشوف كيف هذا المكان بعدين نكمل على فوق. ما شاء الله هذول جايين دبابات كبيرة. اوكي كلها سيارات قديمة. استعراض سيارات لامبورجيني كلها. فراري معليش مو لامبورجيني، فراري كلها فراريات. يلا نكمل الطريق من جديد.
الصيني. نورني مكان بس اوقف فيه وانزل اوريكم المعبد الصيني. طبعا الترافيك يوقف هنا. طبعا جيت علينا يوقف، تقدر توقف تنزل تتفرج تصور. ورني موقف عشان ما في موقف، موقف لك قطاع صغير كذا على جنب. هذا موقف. شوف هذا المعبد الصيني. هذه العمارة حقتهم شايفينها؟ ما هي باينة أنا جنبها قدامها ما هي باينة. مع الضباب ما هي باينة. راح اشوف موقف ثاني للدباب احسن، اطلع فوق. المنظر فوق رهيب الحين. راح اشوف موقف ثاني بس قدام شوي اذا فيه. هناك مواقف الدبابات. شو المعبد كيف ضباب ما تشوف شيء. والله دائما هنا خضار مو طبيعي. اليوم ضباب مو طبيعي. شوف الضباب من هنا. خلاص ما يبان شيء. يا الله ما يبان شيء خلاص. شوفوا ما يبان شيء خلاص ضباب. هذا ولسه ما في احد، ما طلعت يعني كل الطريق، هذا نص الطريق. فوق ان شاء الله نكمل فوق. خلاص يلا نكمل. دائما هذول يختلوني، احسبهم حقيقيين والله دائما يختلوني. خلاص احرك اطلع على فوق. خلاص احرك من هنا على فوق. كمل طريق. حلو في طريق جنتنج هايلاند مسار طريق تطلع فيه يعني غير الطريق اللي تنزل فيه. شوفوا هنا بس طلوع، على الجهة الثانية نزول. الضباب نزل عليه صح أكثر شيء. صار الطريق كذا ما تشوف شيء. فجأة كذا
الله، أكلك منين يا بطة؟ الله الله الله. شوف درجة الحرارة. درجة الحرارة 19 درجة الحرارة 19. شوف درجة الحرارة هنا 19 مكتوب. دبابات صغيرة أوقف جنبها، ما في دبابات صغيرة، كله دبابات كبيرة كده، ما في صغيرة. ها؟ اوكي. قول لي ارجع. طيب بعد ما ارجع خلاص تحذر من هنا يقول لك. قال لك ممنوع ما تنزل من ديك الجهة، لف ترجع من ورا الطريق الثاني، الجهة دي ممنوع. هنا خلاص كده وصلت انا قمة جنتنج هايلاند. شوفوا هنا وراي ده الفندق حق جنتنج. طبعا ممنوع النزول من الجهة الثانية، كانت الجهة الثانية حلوة فيها مناظر حلوة بس منعوها ما عاد تنزل من هناك. ف كده ان شاء الله نهاية المقطع. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا في الرحلة هذه الحلوة. لا تنسوني لايك شير اشتركوا